تعرفوا المشكلة على بالي، mais est-ce que تعرفوا حلوة المخبل؟ تبعوا معايا طريقه التحضير. نحتاجوا في العجينة 4 كيلات فرينه، كيله ليدام، مارغرين توريق من الاحسن، ونطموهم بالمزهر، la vanille والملح. نحيو شوية من العجينة تاعنا ونديروا لها الكاكاو. العجينة تاعكم لازم تكون طرية شوية، خليوها ترتاح اقل شي ربع ساعات. بالنسبة للحشو نحتاجوا 3 كيلات مكسرات، استعملت لوز وجوز، تقدروا ديروا كاوكاو، نص كيله سكر، شوية عسل، ونطمو بياض البيض. العجينة تاعكم لازم تكون شاده روحها parce que بياض البيض يتنفخ. ومن بعد نوليو العجينة اللي ارتاحت، نحلوهم كامل العجائن تاعنا ونحلوهم في الماشينه من الرقم الصغير حتى الرقم قبل الاخير. نجيبو عجينه بيضاء نمسحوها ببياض البيض ونديروا الحشو تاعنا اللي نكونوا حليناه، لازم يكون خشين حوالي 2 سنتيمتر، نغلقوا عليه شوية بالحلال. من الاعلى تاني نديروا بياض البيض، والعجينه اللي تبقى لكم هي من الاحسن ما تستعملوهاش، mais اذا حصلتو خليوها مع الاخير واستعملوها من التحت. بالنسبة للمخبل استعملت 3 الوان، اللون الثالث كنت خلطت شوية البيضة شوية ال marron، حليتها في الماشينه نفس الشيء، ومن بعد زدت جوزتها تاع الرشته. نغطيو السطح كامل، نجوزو عليه شوية بالحلال، وهنا من الاحسن تخليوهم يباتوا ومن بعد طيبوهم واحد 20 دقيقة. غير تخرجوهم سخونين دخلوهم داخل العسل اللي تكون باردة، من الفوق زينتهم بالمكسرات اللي كنت درتهم داخل العسل والجلوكوز، وكان جاهز.